هذوم اللي وراهم اللي يقوموا بالعمل هذا يعطينهم حبوب راهو مش بإرادتهم. الله أكبر. إذا لم يتحقق كل هذا أنا بعد ذلك سنعلن الزحف، سنعلن الزحف المقدس. أيوة، وأنا راهو معمر القذافي قائد أممي، أنا دفع عني الملايين، أنا سنوجه نداء للملايين من الصحراء إلى الصحراء، وسنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدنسي والرجاس. لا يمكن نسمح لليبيا تضيع بين يدينا بدون مبرر في غوط الباطل. من يسمح بهذا؟ أنا معي الملايين ومعي الله الذي نصرني على القوة العظمى الكبرى، معي الملايين مش من الداخل، معي الملايين من الأمور الأخرى. أنا نرد نوجه نداء إلى كل ملايين الصحراء، من الصحراء إلى الصحراء، حتزحف الملايين، الملايين تزحف وما يقدر حد يوقفها. بسرعة أنقذوا نفسكم قبل أن أعطي إشارة الزحف المقدس. الليلة زحف سلمي، الليلة زحف سلمي من الداخل، من داخل المدن، من داخل القرى، من داخل الواحات، لإنقاذ أطفالنا والقبض على اللي يغرروا بأطفالنا. هذه الليلة تعملوها الليلة وبكرة تطلعوا للشوارع. أما بعد هذا كان ما فيش، هذا في زحف من الداخل، تعرفوه هذا الزحف من ياتي، وبعدها فيه زحف الأممي اللي أنا أقوده، لأن ليبيا تهم كل الأمم، ليبيا مثابة عالمية. أنا قاعد، أنا ما يكذبوش عليكم، أنا نمشي لفنزويلا والله، أنا يخلي جثمان الشهيد عبد السلام بو منيار أول شهيد سقط في الخمس عام 1911 ونعدي لفنزويلا والله، يكتب علي تاريخه، يخلي المجاهد محمد عبد السلام بو منيار في قبره في الهاني، والمجاهد الشيخ السعدي بو منيار قبره في منيدر والله، ونمشي تصدقوا. ها هو أول حاجة هذه الكذبة متاعهم، شفت مش أمس قال لكم القذافي في فنزويلا وهني نقعد. هذه المحطات العربية أكبر عدو مشمت فيكم، تبغيكم تدمروا النفط وتدمروا الحرية وتدمروا السلطة الشعبية وتدمروا ليبيا، وما عادش تبدأ ليبيا قلعة عالمية ومغتاظين منكم، عشان كده يشوفوا فيكم. بارك الله فيكم يا أخوتنا في قطر، بارك الله فيكم يا أخوتنا في قطر، هذه آخرتها، هذا الماء والملح اللي بيننا وبينكم، هذا الدم والأخوة اللي بيننا وبينكم، تزوروا في كل شيء علينا بدل ما تكونوا معانا تكونوا ضدنا، لمصلحة من؟ بالله لمصلحة من؟ قد تندمون يوم لا ينفع الندم، الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. من أنتم؟ دقت ساعة العمل، دقت ساعة الزحف، دقت ساعة الانتصار، لا رجوع، إلى الأمام، إلى الأمام، إلى الأمام، ثورة ثورة.